بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الصدر الثاني من قال اسمع وافهم اللي قال اللي مهمل بالتقليد شيل انذبه بالزبالة. اسمعني اسمعني اسمع اللي مهمل بالتقليد نشيل انذبه بالزبالة. يا صدرنا يا معلم انت نبهت هالأمة لازم الاعلم طريقه واضح وينصر الأمة. انت ضحيت بحياتك يا صدرنا يا مقدس اجابهتك بالطغات وجابه من هو ارجس. يا صدرنا يا معلم انت نبهت هالأمة لازم الاعلم طريقه واضح وينصر الأمة. انت ضحيت بحياتك يا صدرنا يا مقدس جابهتك بالطغات وجابهت من هو ارجس جابهت من هو ارجس. الصدر الثاني من جاء اللي مهمل بالتقليد شيل الذبه بالزباله. الصدر الثاني من جاء اسمع وافهم اللي جاء اللي مهمل بالتقليد نشيله شيل الذبه بالزباله شيل الذبه بالزباله. من كلامك المقدس لازم تعرف وش يريد. ريد منك يا مكلف صحيح انت التقليد لازم تطبق كلامه وتدرك انت العاطفه لان بدون الاعلم انت تبقى بمشكله لان انت بدون الاعلم تبقى انت بمشكله. الصدر الثاني من قال اسمع وافهم اللي قال اللي مهمل بالتقليد نشيل الذبه بالزباله نشيله ذبابة لك لك. الصدر الثاني من نشيله ذبابة كلامك قال الصدر الشهيد قال لابد من طلب يصير اعلم وسديد حلمه معروف وقياده وبعلميته شديد ينصر الاسلام وهو من طلبتي بالتأكيد. كل الراجع في كلامك قال الصدر الشهيد قال لابد من طلب يصير اعلم وسديد علمه معروف وقياده وبعلميته شديد ينصر الاسلام وهو من طلبتي بالتأكيد الصدر الثاني من قال اللي مهمل بالتقليد شيل الذبة بالزبالة. اللي مهمل بالتقليد شيل الذبة بالزبالة. شهيد الجمعة وينك حاربه وحتى العلوم شوف شعبك وجرالك ينكر جية المعصوم. يا شهيد الجمعة وينك حاربه وحتى العلوم شوف شعبك وجرالك ينكر جية المعصوم. منتهين بدنيا وصلوا وصاروا للصنم عبيد وفساد والحلال معمم يضرب ثرين الصدر الثاني من قال اسمع هم اللي قاله اللي مهمل بالتقليد شيل وذبه بالزباله. اللي خانك بعد قتلك هسه شايل صورتك
اللي خانك بعد قتلك هسه شايف صورتك. اللي خانك بعد قتلك هسه شايف صورتك. نادي باسمك يا صدرنا وهو خالف منهجك. انت رايد حوزه بيها اعلى من قود البلاد. هم رادوا وهم خلوا بجهلهم تعبد اصنام العباد. تعبد اصنام العباد. والصدر الثاني من قال اسمع وافهم اللي قاله. نشيل انذبه بالجبال. الصدر الثاني الصدر الثاني من اسمع وافهم اللي مهمل. لكن احنا ما نساوم بيك يا صدر العراق. لكن احنا ما نساوم بيك يا صدر العراق. ما نسينا كلا كلا للأبد حتى الفراق. ما نسينا كلا كلا للأبد حتى الفراق. كلا كلا لطغاتي كلا كلا وثنية. كلا كل صنم كلا كلا كل صنم نعم نعم أعلمية. كلا كلا لطغاتي كلا كلا وثنية. كلا كلا كل صنم نعم نعم أعلمية. نعم نعم أعلمية. نعم نعم أعلمية. الصدر الثاني من قال اللي مهمل بالتقليد. شيله وذبه بالزباله. الصدر الثاني من قال نشرب الحاد وفساد وانت خنف الغموم. نشرب ودع ماكو اعلم لا ماكو نشرب ودع ماكو اعلم لا قالوا ماكو ظهور. واحنا جابهنا الطغاة بالعلم والمعرفة. عندنا قائد هو اعلم. عندنا قائد هو اعلم. عندنا قائد هو اعلم. عندنا قائد هو اعلم. واحنا كنا نعرفه. واحنا كنا نعرفه. الصدر الثاني من قال قليل نشيل نذبه بالزبالة. الصدر الثاني من قال اسمع وافهم اللي قال. اللي مهمل بالتقليد نشيل نذبه. هذا مرجعنا الأصيل صاحب الفكر المتين. هذا مرجعنا الأصيل صاحب الفكر المتين. عاش عمره عاش كل عمره وحياته باجتهاد وبيقين. علمنا نشكل عليهم دول الزمرة الجاهلين. وعدنا راية بيد الأعلم. عدنا راية بيد الأعلم. يا لثارات الحسين. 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 الصدر الثاني من قال اسمع وافهم اللي قاله. اللي مهمل بالتقليد نشيل انذبه بالزباله. اللي مهمل بالتقليد اشكل الجاهل علينا يقول انتو خوارج. انتو فتنه وهذا راب امريكوم من الخارج. اسمع اسمع خل اقول لك وينك وين اتهامك. انا صرخ وهذا علمي وينك رد بعلومك. انا صرخ وهذا علمي وين رد بعلومك. اشكال الجاهل علينا يقول انتو خوارج. انتو فتنه وهذا راب امريكوم من الخارج. اسمع اسمع خل اقول لك وينك وين اتهامك. انا صرخ وهذا علمي وينك رد بعلومك. انا صرخ وهذا علمي وينك رد بعلومك. الصدر الثاني من اللي مهمل بالتقليد. شيل الذبة. الصدر الثاني من اسمع وافهم اللي قال. شنو قال؟ اللي مهمل بالتقليد شيل الذبة بالسباق. شيل الذبة. احنا
علمنا المعلم نتبع نهج الرسول. احنا علمنا المعلم نتبع نهج الرسول. احنا ندرس احنا نعمل في منهجنا اصول. يشهد النداني والقاصي احنا يشهد النداني والقاصي احنا سقط الغرور. احنا سقطنا زعامة اللي قال ما ازول. احنا سقطنا زعامة اللي قال ما ازول. اللي قال ما ازول. الصدر الثاني من هم اللي قال اللي ما عنده الله. الصدر الثاني من قال اسمع وفهم اللي مهمل اللي مهمل بالتق اسمع مني هالكلام هذا راب وهذا شور. اسمع مني هالكلام هذا راب وهذا شور. ويبقى منهج بينا يسري وبينا مرجعنا فخور. نتبع الموكلامة نتبع كل ما يقول. ابقى انت ابقى انت في متاهة ابقى اعبد الجهول ابقى اعبد الجهول. اسمع مني هالكلام هذا راب وهذا شور. يبقى منهجنا يسري بينا يبقى منهج بينا يسري وبينا مرجعنا فخور. نتبع الموكلامة نتبع كل ما يقول. ابقى انت في متاهة ابقى اعبد الجهول ابقى اعبد الجهول. الصدر الثاني من قال اللي مهمل بالتقليد شيل انذبه شيل انذبه